وتحلف بالله ان انت ما تعرف اي حاجه من اللي هيحصل. والله كمان مره ولا اعرف ايه اللي هيحصل ولا عارف اي حاجه. ماشي، بس انا هتحداك دلوقتي. بص دلوقتي المفروض ان اللعبه دي فيها لون ايه؟ ازرق. في اي لون تاني في الفرشه؟ هتحداك دلوقتي ان الفرشه دي هتطلع اي لون انت عايزه في الدنيا. انت هتطلب اي لون تتخيله وانا هطلعه لك هنا دلوقتي. ازاي؟ بس لو ازاي دي بتاعتي، بس انا لو طلعته انا هاخد الشيرت. يا عم لو طلعت التيشيرت اهو جاهز. ما بهزرش يا عم والله اهو خد والله اهو. والله العظيم هاخده. بس لو طلعتوش هناخد ايه؟ ناخد ايه؟ اديك عربيه ماشي. اي حاجه. اخد الفرشه. خد بس ارسمك دلوقتي. ماشي. اتفقنا؟ قول اي لون تتخيله. يلو. اصفر. اصفر؟ عايز دلوقتي انا هطلع لك لون اصفر هنا. ماشي. واخد التيشيرت يا كابتن. والله يا عم لو طلعت هتاخد التيشيرت. بسم الله الرحمن الرحيم. ركزوا يا جماعه. ده ايه؟ اصفر. ده ايه؟ اصفر. ده